صح كاين هذه ثاني جبناكم هذا الدفيديف، صح فيها les ailes capot مصبوغين، فيها الباب هذا. صح شنو على نظافة، ما كانش الضرب ولا l'accident ولا. الماشي ماشية 338 الف، يا ربي جيبها لها لا توت. المهم الزقاير كاع كاينين. المهم حيه وخلاص. جيام ما يتلاقاوش كاع، جيام وكرسي وكليمونات. الله يبارك. والشعب مصبور وكاع، والشعب مصبور بزاف تاع الشعب. هاي ثاني مازال ما سموناش. المهم ثاني عيطونا عليها ومرحبا بك، ربي يحفظكم ان شاء الله. روح marquer، روح marquer ال numéro تاعك، marquer لك فكرني روح.